Catch it! ورحمة الله وبركاته شباب، معكم مجتبى من قناة يومات مجتبى العراقي. اليوم جايب لكم فيديو كيفية تسوي اعلان على قناتك، سهل جدا. فقط انك لازم تحتاج الى برنامج ليجنت وبرنامج تحرير الصور والفيديوهات. هذاني راح اخلي لكم اسفل الفيديو. يعني هسه هذاني هذا البرنامج هذا اللي اذا كان سوق بالامريكي فانا راح احط لكم اياه، وهذا برنامج تحرير الصور هم مجانا على جوجل بلاي. نبدا بسم الله. هسه نبدا ببرنامج ليجنت، نبدا بالبرنامج. هو البرنامج هو هذا اللي يقول لك شلون. اول شي راح تجي لك كتابة، راح تمسحها بكيفك شنو تريد تكتب. مثلا انت اسم قناتك، انا راح اكتب اسم قناتي كتابة العراقي. دوس على هاي بالوسطى، بعدين راح تجي لك هو هنا واجهات، انت تختار الصورة اللي تعجبك او تختار. انا مخليها هاي وردي واللون وردي. اذا تريد تحفظها راح تضغط على هذا السهم، دوس عليه، راح تضغط على حفظ كيبودي، دوس عليه. ثانيا ما يتحمل، بسرعة يتحمل. هذا هو التحميل، بسرعة يتحمل، يعني ما يطول. بسرعة ثاني. okay شباب، من تحمل راح نخرج. هسه ندخل برنامج. هنا يقول لك راح تختار تحرير، راح تختار هنا الفيديو او هذا الفيديو او الصورة. راح تدوس على ابدأ، بعدين انت راح تدوس على مثلا انت تريد موسيقى، هدوس على اغاني. انا راح اختار هاي، دوس عليها. Catch it! اذا عجبتك دوس على اضافة موسيقى. الان نشاهد. okay، راح ادوس على هنا، بعدين انت راح الثاني، بعدين راح تنحفظ عندك. هسه راح اشاهدها، اضغط على الفيديو. Catch it! مثل ما تشوفون يا شباب، صارت عندنا هسه like والاشتراك و subscribe لك يصلك فيديوهات جديدة. اشترك في القناة اسمها يومات مجتبى العراقي. انا حصلت العاب تاكا وحدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.